سمير صبحي. وين تمشين؟ كركوك شنو؟ كركوك علي. ليوثي وخر خشمك من يم امي. يا معود وخر، قوم قوم خل امك تبين. شلاب شلاب، هذا شلاب. وخر خشمك. وخشمي شلاب. يمه مو جاي تبين من ورا خشمك، قوم. شبيك زغران؟ مو والله؟ والله العظيم. زغران شوية لا شوف. والله ملموم. ملموم خشمي. لا ما انقلب علي، قربانه قربانه. قوم وخر خشمك. أوه، البحر وين فررك؟ فررني ما خلى بغداد كله. طيب انا وين فررت البحر؟ بغداد ما ادري وين عنده. ما خليت. شو تدري شنو؟ كنافه. اور كنافه، اوكي عندك كنافه. ما لو بتدور هذا البرجر يسمونه. والله اشتهي. برجر؟ الله يا رب. يعني قلت طيب شو راح جاب لي، بس قلت طيب جاب لي، بالتالي ما كلت. خادم انا بس. ما كلت ما كلت. كل شيء. ذاك اليوم هي واخوها. والله شيف طلع لي يا ما خالد. كلت. زاد شفت. هي واخوها تدافع له. والله. اريد.